تعالوا بقى نعمل كده أطباق جميلة من الكنافة. هنعمل النهاردة كنافة بالكراميل وكمان بالكريم جانتيه، وندلع أولادنا كده ونعمل لهم أطباق حلوة جدا. لايك كده وشير واشتراك لهبة تي في. ويلا بينا أول حاجة نبدأ الحلقة بطريقة الكريمة. عندي هنا كوب كامل من الكريمة الخام. عندنا هنا 3/4 كوب من المية. أنا هنا بحط كل كوب من الكريمة 3/4 كوب من المية، 3 معالق كبار من السكر. ونبدأ بقى ان احنا نخلطهم كده طبعا عندنا عجان او عندنا مضرب كهربائي على حسب ما هو موجود عندكم. نزلنا كده بالكوب الكريم جانتيه عليه الميه والسكر، ونبدا بقى ان احنا نفرمه كويس جدا بالمضرب الكهربائي لمده لا تقل عن 12 ل 15 دقيقه، طبعا على حسب قوه المضرب اللي معاكي. ونسيبه كده لحد ما قوام الكريمه يبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. القوام ده حلو جدا، ينفع طبعا لكل الحلويات، جاتوهات. الطريقه دي يعني بجد ممتازه قوي. بعد كده عندنا نص كيلو من الكنافه، طبعا كنت شايلاها في الفريزر بالشكل ده. نبدا ان احنا نقطعها بايدينا او بالسكينه او نحطها في الكبه، يعني على حسب ما هو متاح عندك هتعملي بيها ايه، او على حسب ما انت طبعا متواجد عندك الادوات بتاعتك. انا بدات ان انا افركها كده بايديا بالشكل ده لحد ما بقت عامله شبه الشعريه الصغيره. وهنبدأ بقى ان احنا نضيف عليها كده شوية صغيرين من السكر، عليهم كده حبة من الزبدة. هو الزبدة متواجدة عندك. انا هنا دايما بحب الزبدة الصفراء، قوالب الزبدة الصفراء بتبقى طبعا طعمها في الكنافة او في كل انواع الحلويات حلوة جدا. هنقلب بقى الكنافة لحد ما نخلي كل حباية من الكنافة متغلفة بالزبدة بالشكل ده على الجريلا بقى على النار. ونبدأ ان احنا نديها كده لون او نحمصها، يعني على النار او في الفرن. تقدري ان انت تسيبيها في الفرن، لكن في الفرن بتاخد مدة طويلة، كل شوية تخرجيها كل شوية تقلبيها. لكن هنا بيبقى متاح ليكي على البوتاجاز ان انت يبقى في ايديكي كده سريع. قلبناها لحد ما اخدت اللون الاصفر او الذهبي اللي انتوا شايفينه ده. ولو حابه ان انت تديها لون اكتر من كده فمفيش اي مشكله. طبعا جبنا بقى الاطباق بتاعتنا اللي احنا هنقدم بيها او الكاسات اللي متواجده عندنا، فما فيش اي مشكله. اي حاجه، اي اطباق، اي نوع كاسات موجوده عندك فتقدري ان انت تقدمي فيها. جبنا كده في كل طبق او في كل كاس حبه من الكنافه اللي احنا كنا محمصينها، ونعمل لها قاعده كده متماسكه. يعني نحط شويه الكنافه ونبدا ان احنا نضغط عليها بايدينا او بالمعلقه. هنحط تاني طبقه وهي طبعا المانجا. انا عندي هنا مانجا كنت مفرزاها، فبدات ان انا اخلطها في الخلاط بدون ولا نقطه ميه. عملت لها كده طبقه تانية، وعلى الوش كده هنبدا ان احنا نحط الكريمه بتاعتنا او اي نوع مكسرات. لكن الاساسي عندنا هو الكريمه وكمان المانجا. يعني انا هنا بعملها بالطريقه دي بتبقى حلوه جدا. هنحط كده الكريمه على الوش الطبقه التانية، ونبدا بقى ان احنا نزينها. هنا الكاسات انا هنا اخترت ان انا احط في الاطباق يعني كده كل طبقه هحطها 2. يعني انا احط طبقتين من الكنافه، طبقتين من المانجا، وكمان طبقتين من الكريمه، علشان الاطباق هنا ما شاء الله كانت عاليه شويه. فبدات ان انا اعمل لها كده يعني ما شاء الله حجمي كده يكون حلو، والاطباق يبقى شكلها حلو جدا. هنزينها بقى من على الوش كده بحبه من الكريمه. تقدري ان انت تزينيها بقى باي مكسرات موجوده عندك. تقدري تحطي كراميل، تحطي شوكولات، وحطي طبعا عصير من الفراوله زي ما انا كنت عامله. وتشكلي في الاطباق، يعني مش لازم الاطباق كده تكون موحده. وكمان حطينا كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده في النص كده حبه من الكراميل وشويه كده من المكسرات. وحقيقي الاطباق دي حلوه جدا سهله التحضير. ولو عندك بقى ضيوف اصحاب اولادك جايين طبعا تقدري تقدمه لهم بكل شياكه. واتمنى ان شاء الله بقى النهارده الحلقه تكون عجبتكم، واشوفكم في حلقه جديده وفيديو جديد من حلقات هبه تي في. باي باي.